هاد ال fuite هذا اللي غنخدمو فيه دابا، انا هو خامس واحد في ال plombier. غادي ندخل وغادي نشوف، غنكتشف هاد ال fuite هذا فين كاين. لقينا القادوس مهرس وسط الحيط وسادين عليه بال ciment، يعني فين ما درتي مع القادوس، واخا غتفك هاد البلاصة غتصاوبها، غتمشي لبلاصه اخرى غتصيبها ثاني فيها نفس المشكل. حنا اقترحنا عليه غنبدلو هاد القادوس كامل باش ما يبقاش عندك المشكل، ما غاديش نبقاو نرقعوا في هاد القادوس كل جهة. عاودنا ليه هاد الخدمة هادي وعاودنا فكينا هاد البلاكارات ودرنا ليه خدمة اللي هي نقية وما بقاش عندو المشكل، وردينا ليه داك الشيء كما كان. وتابعوا معنا الفيديو حتى الاخير وتشوفوا كيفاش رجعنا داك الشيء. هذا الشيء رجع كما كان وبقى عنده لتحت لانه مديور عليه البلاكارات وما غيبقاش عنده نفس المشكل. المهم ما يبقاش الماء يهبط على الجار لتحت وكيهبط على الحديد، كيرشي الحديد في الجناب. ومرحبا بالجميع، وما تنساش معاك شي partage باش تعمل الفائدة. كاين اللي عنده بحال هاد المشاكل هادو وهاد البلايص هادو ديال المسامر اللي كيخارجين برا، كاع شرطوا الماكينة من الجناب، حنا حيدناهم بلامون، وهذه هي الامور رجعت للمجاري ديالها وعطينا السيد ال garantie. ومرحبا بالجميع، وها هي هذه هي الخدمة النهائية. ومرحبا بكم الاخوان، لاي استشاره دخلوا عندي الواتساب. مرحبا بالجميع. وحنا كبينا الماء ماشي بالروبيني، درنا جوج سطوله عمرناه مزيان وشو الماء راه غادي بواحد la force اللي هو مجهد اللي مزيان، وعطينا la pente ديالو مزيان باش ما يبقاش عنده المشكل. ومول الدار فرح بزاف من رجعنا ليه داكشي ديالو، شاف الخدمة قالنا برافو عليكم.